سلي سلي طريق صح طريق صح طريق شايف يا ابو عبد الله ليش؟ يلا شباب بدنية هناك مكان مراد يلا بدنية أنا عابر سبيل كنت مارق ما بلاقي لك إلا صواريخ عم يضربوا. يعني شو الانتقام؟ الله يفرج يا رب، الله يفرج. يعني عالم رايحة جاي، منطقة مدنية لا عسكرية ولا شيء. والله يحمي الجيش العربي السوري ويحمي المقاومة. يلا ليكن هلا مستنى المرور راح يصير. كنا قاعدين عم نشرب قهوه هون. نحن قاعدين عم نشرب قهوه، طلع اول صوت، طلع ثاني صوت، طلع ثالث صوت. بعد تركنا واجينا ركض. وقت اجينا دخني بيضة عم تطلع قويه. اجينا شفنا هالمنظر هذا، الشايف وحضرتك لا حول ولا قوه الا شو بدي اقول لك.